السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المشاهدين متابعي قناة تعدد تكنولوجي. النهاردة حبيت أقدم لكم فيديو وإزاي تقدر تحول الفيديو إلى صوت أو من MP4 ل MP3. طبعا الفيديو ده هيهم ناس كتير جدا من النوعية اللي تليفوناتهم ما بتشغلش الأغاني وتليفون مقفول. يعني لو شغلت أغنية وقفلت الشاشة بتاعة التليفون هتلاقي الأغنية وقفت. طبعا الحركة دي بتزعج ناس كتير، فمثلا لو عايز تسمع يمشي في الشارع او لو هي قاعدة كده بتتسلى وخلاص فهيضايقها. فالنهاردة حبيت اقدم لكم برنامج يقدر يحولها من فيديو ل MP3. ولو سألتوني ايه الفرق يعني هقول لكم انك لما تحولوه ل MP3 تقدروا تشغلوه على موسيقى بلاي. يعني البرنامج ده مش هينفع غير طبعا للاندرويد. فطبعا برنامج موسيقى بلاي اللي هو بتاع جوجل هتلاقوه شغال في حتى وانت قافل التليفون. طبعا دي حاجة مميزة جدا. وكمان لو عايز تاخد الصوت تضيفه على اي فيديو تاني مش شرط نفس الفيديو، برضه تفيد مثلا المصممين الفيديوهات والكلام ده كله. طبعا زي ما انتم شايفين هو ده البرنامج اسمه محول فيديو MP3، وهحسب لكم الفيديو الرابط بتاعه اسفل الوصف. بس قبل ما نبدأ ياريت تدعموا القناة بلايك وسبسكرايب وفعل زر الجرس ليصلكم كل جديد. بس لو فتحنا البرنامج هنلاقي طبعا هي دي الواجهة بتاعته انتوا شايفين. طبعا اي برنامج بتاع تصميم او ليه علاقة بالقص والكلام ده كله هتلاقوا دايما في الاصدار اللي هو البرو ده اللي هو دايما بفلوس. تمام، اللي هو لو دفعت فلوس مفيش اعلانات، بيبقى فيه ميزات مش توفرها في الاصدار العادي او المجاني. مثلا لو عندك مثلا تقدر تحول الفيديو لمقطع سماعي، هو ده اللي بنقول عليه. ممكن تقص الفيديو وممكن تقص الصوت كمان، ممكن تدمج الملفات الصوتية. مثلا لو اخدنا واحدة واحدة، بدأنا مثلا بتحويل الفيديو الى مقطع سماعي. مثلا لو اخدنا الاغنية دي انتوا شايفين اهي فيديو شغال اهي، فيديو كامل اهو. كتبت رسالة في الدنيا انتوا شايفين. فلو دوسنا هنا على كلمة تحويل دي هتلاقوها اتحولت في ثواني. هتلاقوا علامة السهم الأخضر ده يبقى كده اتحولت. لو شغلناها هنا اشتغلت فعلا كموسيقى. طبعا لو دوسنا فتح بواسطة كده تحافظ على التليفون، انت ممكن تجيبها من الموسيقى عادي، وممكن تجيبها تدوس هنا فتح بواسطة، بعد كده تدوس على أخرى لو البرنامج ده مش عندك. وانتوا شايفين هي دي موسيقى جوجل بلاي، هي دي اللي تشغل لك البرنامج في الفيديوهات في الخلفية. لو دوسنا عليها اهو انتوا شايفين شغالة اهي. فكده تقدر تشغل الأغاني عادية وممكن تحولها بأي طريقة انت عايزها. تمام، طبعا دي طريقة سهلة وبسيطة، برنامج سلس للغاية مفيهوش أي مشاكل. لو في أي مشكلة في الحتة اللي اكتبوها في التعليقات. نخش على اللي بعديها وهي قاطع الفيديو. لو دخلنا عليها المفروض لو أخدنا نفس الأغنية هتلاقي انت مثلا اهو من أول النهاية اهو تاخد اللي انت عايزه. فمثلا احنا لو عايزين مثلا نبدأ من أغنية على طول. زي ما انتوا شايفين اهو. مثلا لو عايز تبدأ في الأغنية على طول، مثلا لو مش عايز تقفل خالص، زي ما انتوا شايفين الفيديو فعلا. فانت لو بدأت استغربت اتلخبطت مال الدنيا انت جيت اول يوم ميلادك يوم مال الدنيا انت جيت اهو. زي ما انتوا شايفين كده قصنا الفيديو. لو دوسنا على الصح دي هتلاقي الفيديو فعلا اتقص. طبعا هنا عايز تسميه مثلا احمد مثلا الأغنية التانية تحط له رقم 2 مثلا، لو عايز تسميها مثلا عشان تفرق بينها وبين التانية. وكمان بيقولك سرعة سريع موصى به.
بقولك سرعة تحويل أكبر، طول مقطع الفيديو قد يكون طول مقطع الفيديو، يعني بقولك ممكن يقص الفيديو لحد دقيقة. وبقولك ايه، توافق فيديو أقوى وسرعة تحويل أبطأ، يعني خلي فيديو جودته أحسن بس هياخد سرعته أبطأ. وانتم شايفين هو ده مقاسات الصورة، وزي انتم شايفين هي دي المساحة بتاعته. دوسنا تحويل، طبعا هو الناس بيعرض عليك بيقولك استمتع باستخدام محول فيديو الى MP3. تمام، زي انتم شايفين برضه علامة الصح اتعملت. فلو دوسنا فتح بواسطة، مثلا لو خدنا نشغل الفيديو العادي هتلاقوه فعلا يوم ميلادك بدأ على طول. طريقة ناجحة. برضه بشكر البرنامج أظن، طبعا برنامج جميل خالص. نخش على اللي بعده وهو قاطع الصوت. مثلا لو خدنا نفس الأغنية، لو سمعنا مثلا أو شغلناها من هنا، انت شايف اهو ده. مثلا عايز برضه أبدأ من ايه، فيك مني كتير طبعا حاجات، دي تبقى يا رب عشان انت مش تاخد عارف مني بس الحلو في الصفات. انت فوت زحمة الحتة اللي انت عايزها. فيك مني كتير حاجات، يا رب تاخد طبعا الخط الأبيض ده عشان الوقت بتاع الفيديو، انت اصلا عايز تبدأ في الدقيقة دي، عايز تسمع من أول قبل ما وسودت والباب الخط قفل. يا رب الأبيض يا يقص كريم الصوت. اهديني وقويني ووفقني لسكة مثلا تربيته على الشيء السليم. الكورة عارف اني مش مثالي بس طمعان فيك عزيمة فولاذ حديد. مهما الدنيا تحبطك صمم خليك عنيد، خليك واثق في نفسك عن حلمك اياك تحيد. مهما اسود الليل وطال حيطلع فجر جديد. عاوزك لربك شاكر وجهد الناس. انتوا شايفين اهو، لو دوسنا صح برضه هيقولك الصوت عالي ولا واطي والكلام ده كله. دوسنا تحويل، وزي انتوا شايفين برضه علامة الصح الخضرا. لو شغلنا هتلاقي فعلا عزيمة الفيديو، فولاذ حديد. مهما الدنيا تحبطك صمم خليك هتلاقي الفيديو طبعا طوله دقيقة وتمن ثواني. عنيد، خليك واثق. تمام، نخش على اللي بعده وهو دمج الملفات الصوتية. طبعا لو عندك مثلا أخدنا مثلا عايز تدمج صوتين في بعض أو أغنيتين مثلا أو نص دي أغنية وحملتها على نصين مثلا موقع أو حاجة زي كده، مثلا هنختار عدد الملفات اللي احنا عايزينه اهو. بعد كده ندوس على التالي. بعد ما ندوس على التالي هيقولك انت لو عايز تشيل واحد او عندك خصائص للصوت ترتيب مثلا اهو، عايز الاول لا ده الاول الكلام ده كله. لو عايز تطلع واحدة الاول تدوس على الشرطتين دول تطلع بيها كده، ولو عايز تمسحها تدوس على السلة دي. فلو دوسنا عايز تزود تاني تدوس هنا، ولو عايز تدمج على طول تدوس دمج. برضو الاسم بس قلنا سميناها دمج. دوسنا ننتظر. زي ما انتوا شايفين اهو رجعت لكم بعد خلاص قرب يخلص. طبعا بتاخد وقت، يعني يعتبر كل 1% وواحد ثانية. طبعا الحركة دي هتفيد مثلا اللي عن اليوتيوبرز زي ما احنا قلنا. تمام، انتوا شايفين هي علامة الصح الخضراء زي ما هي. لو دوسنا مثلا على السهم ده هتلاقي الفيديو 12 دقيقة. قالوا لك مبروك. طبعا مش هتبان قدامك الاتنين يعني مع بعض، بس هي طريقة فعالة وناجحة جامدة جدا. طبعا لو دوسنا على مجرد المخرجات طبعا ده اللي احنا عملناه، او اللي هي المسودة بتاعتك او الاستوديو بتاع البرنامج. وهنا لو دوسنا على الهدايا انت شايفين فقاقيع، معرفش ولا شايفة كده انا ولو دوسنا على الاعدادات اللي فوق هيقولك مثلا عندك اللغة
لو دوسنا على اللغة تختار طبعا واحدة منهم. طبعا تلقائي دي حسب لغة التليفون بتاعك. طبعا لو دوسنا على العربية هي برضو. ولو دوسنا الاختيارات طبعا بتكتب الشقة بتاعتك، ميزة برضو مش موجودة في برامج كتيرة. ممكن تكتب اقتراح أو شكوى ليك. تمام. طبعا لو عايز تشارك برضو اللي هو الرابط بتاع اللي زي ما انتوا شايفينه بتاع البرنامج. وهنا طبعا سياسة الخصوصية وكلام ده. وطبعا ده إصدار برنامج 1.5.3، وده اللي هو الإصدار اللي هو يكون بريميوم، اللي هو إصدار بفلوس زي ما انتوا شايفين اهو. طبعا برنامج جميل وسهل. أرجو يكون الفيديو كان عجبكم، متنسوش لايك وسبسكرايب للقناة وفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.